Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la deuxième partie du chapitre calcul matriciel. Nous allons aborder trois méthodes pour calculer l'inverse d'une matrice. La première méthode, c'est la méthode de définition, puis la méthode de Gauss et on va finir par la méthode du déterminant. Alors, pour dire que A est inversible en utilisant la méthode de définition, خصني نلقى l'existence ديال واحد la matrice B qui vérifie les deux conditions. A fois B égale l'identité et B fois A égale l'identité. علاش كندير هاد les deux conditions ماشي غير وحده فيهم parce que le produit n'est pas commutatif. خصني vérifier A fois B et je dois vérifier حتى B fois A parce que parfois نقدر نلقى ان A fois B كتساوي l'identité mais B fois A ما تكونش كتساوي l'identité. Donc dans ce cas la matrice A n'est pas inversible. Alors هاد l'inverse هذا داير بحال الاعداد. إلا كان عندي العدد 4 مثلا الانفيرس ديالو هو 1 sur 4 دونك هنا الا خديت 4 fois 1 sur 4 غتعطيني هي 1 ولا خديت 1 على 4 مضروبه في 4 حتى هي غتعطيني هي 1. هنايا ليدونتيتي في لي ماتريس بحالها بحال الواحد في الاعداد. الا خديت ا وضربتها في الانفيرس ديالها غتعطيني هي لا ماتريس ايدونتيتي ولا خديت هذاك الانفيرس وضربته في لا ماتريس ا حتى هو غيعطيني هو لا ماتريس ايدونتيتي. الوغ اون براتيك الا تعطاتني اون ماتريس ا وطلبوا مني نلقى الانفيرس ديالها en utilisant la méthode de définition, je suppose l'existence d'une matrice B de même taille que A, telle que A fois B égale l'identité. Donc, هنا عندي la matrice A, la taille ديالها 2 fois 2, يعني je vais supposer l'existence d'une matrice B, حتى هي de même taille que A, 2 fois 2, وسميت B هي A1, A2, B1, B2, telle que A fois B égale l'identité. Alors, هنايا غنحسب هاد A fois B égale l'identité pour trouver les valeurs de A1, A2, B1 et B2. Donc, هنا عندي la matrice A هي هادي, fois la matrice B égale l'identité. Et je fais les calculs, يعني je trace les lignes de la première matrice et les colonnes de la deuxième matrice. Alors غنبدا نحسب la première colonne l'élément الاول هو 1 fois A1 زائد 2 fois B1. L'élément الثاني هو 0 fois A1 plus 3 fois B1. Pour la deuxième colonne, هاد la notation هادي كتعاوني باش بلا ما نحتاج ندير لي كالكول ديريكتومون غير من لا بروميير كولون عوض ما نخدم بلي نوتاسيون A1 B1 غنخدم A2 B2. يعني هنايا عندي A1 plus 2 B1 هنا غادي نكتب A2 plus 2 B2. هنا عندي 3 B1 هنا عندي سي 3 B2. ولا فيريفيتيوها راه غادي تلقاو عندكم لو ميم ريزولطا مي سولمون الا درت لا نوتاسيون بحال هكا A1 A2 في la première ligne B1 B2 في la deuxième ligne. De même الا كانت عندي ماتريس 3 fois 3 كنكتبها هي A1 A2 A3 B1 B2 B3 C1 C2 C3. دونك ملي غنجي نحسب لو برودوي غيعطيني 9 نتاع لي بوزيسيون باسكو سي اون ماتريس دو تاي 3 fois 3. الوغ هنا باش نحسب 9 نتاع البوزيسيون عوض ما نحسبهم ب9 بهم يسوفي نحسب غير لا بروميير كولون اللي هي 3 نتاع لي زيليمون. من بعد عوض ما غنكتب A1 B1 C1 في لا بروميير كولون لا دوزيام كولون غنردها A2 B2 C2 ولا troisième colonne غنردها A3 B3 C3 comme ça pour simplifier les calculs. Donc هنا عندي هذه هي la matrice A fois B وهذه هي la matrice identité. Deux matrices sont égaux si elles ont la même taille et les mêmes coefficients. يعني هنايا A1 plus 2 B1 هي 1 3 B1 هي 0 غنحطها في ان سيستيم بوحدها حيت هادو فيهم لي زانكونيو A1 و B1. عاود اللي فيهم لي زانكونيو A2 B2 غنحطهم في ان autre système. A2 plus 2 B2 égale 0 et 3 B2 égale A1. Je vais résoudre هاد les systèmes pour trouver A1 B1 A2 B2. Donc من هنا غتعطيني B1 égale 0 نعوضها هنا غتعطيني A1 égale A1. عاود هنا B2 égale 1 sur 3 نعوضها هنا غتعطيني A2 égale moins 2 sur 3. دونك هنا لقيت لا ماتريس بي شحال كتساوي مي جو نو بو با دير كو هاد لا ماتريس هي اكزاكتومون ا موان 1. علاش؟ باسكو جو دوا فيريفيي كو بي فوا ا حتى هي كتساوي ليدونتيتي حيت سينو الا حسبت بي فوا ا وما لقيتهاش كتساوي ليدونتيتي جو ديدوي كو لا ماتريس ا ني با انفيرسيبل. هنا جو في كالكولي بي فوا ا خديت لا ماتريس بي اللي خرجت لي وضربتها في لا ماتريس ا جي في لي كالكول ولقيتها كتساوي ليدونتيتي. الوغ هنا عندي ا فوا بي ايغال ليدونتيتي اي بي فوا ا ايغال ليدونتيتي. دونك لانفيرس دو لا ماتريس ا هو اكزاكتومون لا ماتريس بي اللي هي 1 moins 2 sur 3 0 1 sur 3. Pour la méthode de Gauss, on forme le tableau بحال هكا. La première partie كتكون فيه la matrice A و la deuxième partie كتكون فيه la matrice identité. من بعد كنبقى ندير des opérations élémentaires على هاد لي ليني ديال هاد لو طابلو en utilisant la méthode de pivot de Gauss, c'est-à-dire كنحاول نرد هذيك la matrice échelonnée et réduite. Une fois كنرد هاد la matrice échelonnée et réduite كتولي ليا هي la matrice identité. إلا ولات ليا A هي la matrice identité, la matrice identité كتولي ليا هي exactement A-1.
دونك غنشوفوا هاد لا ميثود سور ان اكزامبل. عندي لا ماتريس ا هي هادي. دونك شنو غندير الا بغيت نقلب على ا موان 1 اون اوتيليزون لا ميثود دو بيفو دو غوس؟ غنحط هنايا لا ماتريس ا ونحط هنا لا ماتريس ايدونتيتي. من بعد هاد لا ماتريس ا غنبقى ندير عليها لي زوبيراسيون اليمونتير دو تيل فاصون نردها ايشلوني اي ريدويت، ولي زوبيراسيون اللي غنديرهم على ا غنديرهم حتى على ليدونتيتي. الوغ هنا جو فيكس لو بروميير بيفو هو واحد، جانول لي زيليمون اللي تحت منه اون اوتيليزون لو بروميير بيفو. دونك هنا غندير L2 موان 4 فوا L1 باش تولي لي هاد الربعه زيرو، وهنا بوغ انولي هاد الموان 1 غندير L3 بلس L1. ابري غنحسب لا سوم وغادي تخرج لي هاد لا ماتريس. من بعد غنشوف لو دوزيام بيفو اللي هو لو بروميير اليمون نون نول في لا دوزيام لين هو موان 8. موان 8 خصنا نردو كيساوي واحد، دونك لا دوزيام لين نضربها في ناقص 1 على 8. ابري جو فيكس لو دوزيام بيفو، جانول ليليمون اللي تحت منه اللي هو 4. دونك لوبيراسيون اللي غندير هي L3 موان 4 فوا L2. ابري جو فيكس لو تروازيام بيفو، خصني نردو كيساوي واحد، دونك كنضرب لا تروازيام لين في 2. من بعد جو دوا انولي هاد لي زيليمون اللي فوق من لو تروازيام بيفو en utilisant le troisième pivot. Alors هنا غندير l'opération c'est L2 moins 5 sur 8 fois L3 وهنا c'est L1 moins L3. غادي تخرج لي هاد لا ماتريس. دونك باش نردها réduite كيخصني انولي هاد 2 en utilisant le deuxième pivot، يعني غادي ندير L1 moins 2 fois L2. فوالا دونك ها هي ولات ليا هذه هي لا ماتريس ايدونتيتي. اون فوا كتولي ليا هذه هي لا ماتريس ايدونتيتي، هذه راه هي اكزاكتومون ا موان 1. هنا في هاد لا ميثود الا بغيت نتاكد من ان لي كالكول اللي درت صحاح يسوفي ناخذ هذيك لا ماتريس ا اللي عطاوني ونضربها في هاد ا موان 1 اللي خرجات ونلقاها كتساوي ليدونتيتي. عاود ناخذ ا موان 1 ونضربها في لا ماتريس ا ونلقاها كتساوي ليدونتيتي. هذه غير بوغ لا فيريفيكاسيون، غير في الوسخ الا بغيت نتاكد من ان لي كالكول اللي درتهم صحاح. باسكو الا ما خرجت ليش ا فوا ا موان 1 هي ليدونتيتي او لا ا موان 1 فوا ا هي ليدونتيتي، نعرف راسي انني درت شي غلط في لي كالكول. Pour la dernière méthode, la méthode de déterminant, on va voir les matrices de taille 2x2 et les matrices de taille 3x3. Donc là, je commence par les matrices de taille 2x2. On dit A une matrice de taille 2x2, il y a A, B, C, D. Il est qu'un déterminant de A qui خالف الصفر، alors la matrice A est inversible. Donc déterminant de A باش كنحسبو هو A fois D moins B fois C. هذا هو le déterminant de A. Alors A moins 1 c'est quoi? Il y a 1 sur déterminant de A fois une matrice de taille 2 fois 2. Alors هذيك la matrice de taille 2 fois 2 كيفاش كندير نعمرها؟ La matrice A هاد la diagonale les éléments اللي في هاد la diagonale كنقلبهم. هنا عندي A وهنا عندي D غنقلبهم، غتولي هنا D وهنا A. وهاد les éléments اللي في هاد la diagonale كنخليهم في بلاصتهم وكنضربهم في ناقص واحد. هنا عندي بي غنردها موان بي، هنا عندي سي غنردها موان سي. دونك نشوفوا هاد لا ميثود في ان اكزامبل. عندي لا ماتريس ا هي دو تاي 2 فوا 2. جو فو كالكولي ا موان 1. الوغ ا موان 1 هي 1 سور ديتيرمينون دو ا فوا اون ماتريس دو تاي 2 فوا 2. هاد لا ماتريس كيفاش درت عمرتها؟ خديت هاد لا دياغونال وقلبتهم، هنا عندي 2 هنا عندي 11، هنا غتولي 11 وهنا 2. عاود هاد لا دياغونال غنخليهم في بلاصتهم ونضربهم في ناقص واحد. 7 ولات ناقص 7 و3 ولات ناقص 3. غيبقى لي نحسب غير الديتيرمينون دو ا. الديتيرمينون دو ا هو 2 فوا 11 اللي هي 22 موان 7 فوا 3 اللي هي 21. الوغ الديتيرمينون دو ا هو 1. دونك ا موان 1 هي 1 مضروب في 11 ناقص 7 ناقص 3 2. الوغ هذه هي لا ماتريس ا موان 1. دو ميم هنا في الوسخ الا بغيت نفيريفي انني ما غلطتش في لي كالكول يسوفي ناخذ هاد لا ماتريس ا ونضربها في هاد ا موان 1 اللي خرجت لي، خصني نلقاها كتساوي ليدونتيتي. عاود العكس، ناخذ ا موان 1 ونضربها في ا ونلقاها كتساوي لا ماتريس ايدونتيتي باسكو لو برودوي ني با كوموتاتيف. Pour les matrices de taille 3 x 3, donc هنا باش نحسب l'inverse ديال une matrice de taille 3 x 3 en utilisant la méthode de déterminant. كتكون عندي une matrice A بحال هكا، ها هي de taille 3 x 3. Je dis que la matrice A est inversible الا كان déterminant ديالها يخالف الصفر. Alors A moins 1 العلاقة ديالها هي هذه 1 sur déterminant de A fois transposé ديال la comatrice de A. Alors نبدا هنايا بالكالكول ديال la comatrice de A. La comatrice de A, c'est une matrice de taille 3 x 3. وكل élément فيها كيكون على شكل ان ديتيرمينون ديال اون ماتريس دو تاي 2 فوا 2. الوغ اول حاجه كنحط لا ماتريس دو تاي 3 فوا 3 وكل اليمون كنحطو على شكل ان ديتيرمينون. ابري كندير هاد لي سيني باش ما ننساهمش. اول حاجه كنبدا بها هي هاد لي سيني بلس موان بلس موان بلس موان بلس موان بلس. هنايا درتها باغ كولون، نقدر نحط هاد لي سيني حتى باغ لين راه غيخرج لي لو ميم ريزولطا بلس موان بلس موان بلس موان بلس موان بلس.
ابري باش نعمر هاد لي ديتيرمينون كيفاش كندير باغ اكزومبل هاد ليليمون هذا جاي في الانترسيكسيون ديال لا بروميير ليني بروميير كولون غنمشي لا ماتريس ونضرب على لا بروميير ليني ونضرب على لا بروميير كولون وهذاك الشيء اللي بقى نحطه في الديتيرمينون. دونك هنا الا ضربت على لا بروميير ليني وضربت على لا بروميير كولون غيبقى لي B2 B3 C2 C3 هو اللي غنحطو هنا. مثلا نشوف هذا جاي في الانترسيكسيون ديال لا دوزيام ليني دوزيام كولون غنمشي لا ماتريس وغنضرب على لا دوزيام ليني ونضرب على لا دوزيام كولون غيبقى لي A1 A3 C1 C3 هو اللي غنحطو هنا. نشوف باغ اكزومبل هاد ليليمون هذا جاي في لا تروازيام ليني تروازيام كولون غنمشي نضرب على لا تروازيام ليني لا تروازيام كولون غيبقى لي A1 A2 B1 B2 هو اللي غنحطو هنا. Et comme ça غادي نعمر لا كوماتريس دو A. Une fois نلقى لا كوماتريس دو A نحسب ليها ترانسبوزي c'est-à-dire لي ليني نردهم كولون من بعد غيبقى لي نحسب الديتيرمينون. alors pour calculer le déterminant كاينه لا ميثود ديريكت هي هذه يعني جو فيكس لا بروميير كولون وكنحط قدامها هنا بلس موان بلس من بعد نبدا نفاريي في لي ليني يعني نضرب على لا بروميير ليني الانترسيكسيون ديال لا بروميير ليني مع لا بروميير كولون هي A1 ها هي A1 فوا ان ديتيرمينون دو تاي 2 فوا 2 هذاك الديتيرمينون هو داكشي اللي بقى B2 B3 C2 C3. عاوتاني جو باس لو دوزيام اليمون جو تراس لا دوزيام ليني قدام لا دوزيام ليني كاين هنا موان غيكون هنا موان باسكو هنا بلس موان بلس الوغ هنا موان l'intersection ديال la première colonne مع la deuxième ligne هي B1 donc moins B1 fois l'élément اللي بقى A2 A3 C2 C3 عاود هنا plus C1 نحيد la première colonne et la troisième ligne غيبقى لي A2 A3 B2 B3 et je calcule. donc هذه هي la méthode directe. كاينه une autre méthode plus facile هي la méthode de Sarus. alors في la méthode de Sarus باش نحسب le déterminant ديال une matrice de taille 3 x 3 il suffit ناخذ la matrice هي هذه وهادوك لي دو بروميير كولون ديال لا ماتريس كنعاود نكتبهم. دونك هنا عندي لا بروميير كولون هي هذه عاود كتبتها هنا ولا دوزيام كولون هي هذه عاود كتبتها هنا. من بعد جو تراس لي 3 دياغونال في هاد لو سونس وكنحط قدامهم ان سيني بلس هادو بثلاثه بوزيتيف اي جو تراس لي 3 دياغونال في لوطر سونس ها هما هنا درتهم ابار وكنحط قدامهم ان سيني موان. الوغ لو ديتيرمينون دو ا شنو كيكون هو A11 fois A22 fois A33 plus A12 fois A23 fois A31 plus A13 fois A21 fois A32. donc ساليت من هاد لي 3 دياغونال ندوز لي 3 دياغونال اللي في لوطر سونس وندير قدامهم ان سيني موان موان A12 fois A21 fois A33 moins A11 fois A23 fois A32 moins A13 fois A22 fois A31. alors un exemple عندي لا ماتريس A هي هذه اول حاجه نحسبها هي كوماتريس دو A. alors الكوماتريس دو A c'est une matrice de taille 3 x 3 كل élément فيها c'est un déterminant de taille 2 x 2. من بعد ندير لي سيني بلس موان بلس موان بلس موان بلس من بعد هنا هاد لو بروميير اليمون كيفاش درت حسبته حيدت لا بروميير لين وحيدت لا بروميير كولون بقى لي 0 1 1 1. مثلا هاد ليليمون كيفاش درت حسبته هذا جاي في الانترسيكسيون ديال première ligne deuxième colonne donc غنحيد لا première ligne ونحيد لا deuxième colonne غيبقى لي 1 0 0 1 هو اللي حطيته هنا وعمرت لا كوماتريس. alors une fois نعمر لا كوماتريس je fais les calculs ديال un déterminant d'une matrice de taille 2 x 2 هو هذا في هذا ناقص هذا في هذا. une fois حسبت لا كوماتريس غنحسب ليها ترانسبوزي c'est-à-dire الليني غنردها كولون. انا هنا عندي في لا ليني 0 1 1 غنرجعها في لا كولون 0 1 1 1 1 1 1 1 1 0 1 0 غنكتبها في لا كولون 0 1 0 اولا الكولون نردهم ليني سي لا ميم شوز. من بعد جو باس بور كالكولي لو ديتيرمينون دو ا. الوغ لو ديتيرمينون دو ا هنا غنستعمل لا ميثود دو ساروس. عندي هذه هي لا ماتريس ا وهنا غنكتب قدامها لي دو بروميير كولون. ابري جو تراس لي 3 دياغونال في هذا لو سونس et les 3 diagonales في l'autre sens. اللي في هذا لو سونس قدامهم سيني بلس واللي في لو سونس كونترير قدامهم ان سيني موان. الوغ هنا بور كالكولي غنحسب 1 مضروب في 0 مضروب في 1 سي 0 بلس 0 في 0 في 0 سي 0 بلس 1 فوا 1 فوا 1 سي 1 عاود هنا موان
0 fois 1 fois 1 c'est 0, moins 1 fois 0 fois 1 c'est 0, moins 1 fois 0 fois 0 c'est 0. Donc le déterminant c'est 1. Ça fait نطبق العلاقة نتاع l'inverse d'une matrice. A moins 1 هي 1 sur déterminant de A fois transposé de comatrice de A. Déterminant de A هو 1, transposé de comatrice هي هذه, et je fais le calcul pour trouver A moins 1. Maintenant, on va voir une définition des matrices triangulaires et les matrices diagonales. Donc, on va les matrices triangulaires. Les matrices triangulaires, فيهم جوج. فيهم les matrices triangulaires supérieures et les matrices triangulaires inférieures. Une matrice triangulaire supérieure هي اللي كيكون هذه هي لا diagonale. Les éléments اللي من فوق من لا diagonale عامرين وتحت من لا diagonale دي زيرو. و inférieur اللي تحت من لا diagonale عامرين وفوق من لا diagonale دي زيرو. Donc, هذه triangulaire supérieure وهذه triangulaire inférieure. Un exemple, هذه la matrice A, باش نعرفها واش triangulaire supérieure ولا inférieure, je trace la diagonale وكنشوف فين عندي الزروات. الزروات عندي فوق من la diagonale. Donc, c'est une matrice triangulaire inférieure. حيت تحت من la diagonale هو اللي عندي فيها أعداد. Donc, c'est une matrice triangulaire inférieure. هنا عاود ها هي la diagonale. فوق من diagonale عندي أعداد. Donc, c'est une matrice triangulaire supérieure. هذه عاوتاني ها هي la diagonale. تحت من la diagonale عندي أعداد, c'est une matrice triangulaire inférieure. Pour la matrice diagonale, il y a une matrice qui est à la fois triangulaire supérieure et triangulaire inférieure. Ça veut dire que تحت من la diagonale غيكونوا زروات وفوق من la diagonale حتى هو غيكونوا زروات. Donc هذه هي une matrice qui est diagonale, فيها غير diagonale هي اللي فيها الأعداد. Donc هنا عندي A, هاي الدياغونال, تحت من الدياغونال زيرو فوق من الدياغونال زيرو. هذه حتى هي سجل ماتريس دياغونال, ها هي الدياغونال, تحت من الدياغونال زيرو فوق من الدياغونال زيرو. حتى هذه هي لا دياغونال, تحت من الدياغونال دي زيرو فوق من الدياغونال دي زيرو. لا ماتريس ايدونتيتي حتى هي سي اون ماتريس دياغونال, لحقاش في الدياغونال عندي دي 1 خارج الدياغونال دي زيرو. لا ماتريس نول حتى هي سي اون ماتريس دياغونال, واخا الدياغونال ديالها كاملين دي زيرو, عندي تحت من الدياغونال دي زيرو فوق من الدياغونال دي زيرو. دونك حتى هي سي اون ماتريس diagonale. Alors qu'il y a une méthode très facile pour calculer le déterminant d'une matrice triangulaire ou là une matrice diagonale, c'est que le déterminant d'une matrice triangulaire ou là une matrice diagonale qui est le produit des éléments diagonaux. يعني أنا منين نبغي نحسب le déterminant d'une matrice قبل ما نستعمل la méthode directe ou la méthode de Sarrus, نvérifie إلا كانت هذيك la matrice triangulaire supérieure ou la inférieure ou là une matrice diagonale, عوض ما غادي نستعمل la méthode directe ou la méthode de Sarrus اللي فيها بزاف نتاع لي كالكول, il suffit ناخذ les éléments diagonaux ونضربهم في بعضياتهم. مثلا عندي هاد لا ماتريس A, c'est une matrice triangulaire, لحقاش تحت من الدياغونال عندي دي زيرو. دونك ديريكتومون الا بغيت نحسب الديترمينون ديالها غناخذ لي زيليمون دياغونال ونضربهم في بعضياتهم. هو 1 في 0 في 2. دونك لو ديترمينون سي 0. هنا c'est une matrice qui est diagonale. Donc باش نحسب الديترمينون ديالها il suffit ناخذ لي زيليمون دياغونال ونضربهم في بعضياتهم. دونك لو ديترمينون ديال لا ماتريس سي هو 1 fois 3 fois 2 اللي هو 6. هنا اون ريمارك, الا كانت لا ماتريس تريونغولير او لا ماتريس دياغونال نقدر نعرف واش الي انفيرسيبل ولا لا, باسكو لا ماتريس تريونغولير او لا ماتريس دياغونال الديترمينون ديالها هو لو برودوي دي زيليمون دياغونو. دونك الا كان عندي غير ان سول اليمون في لي زيليمون دياغونو كيساوي الصفر, لا ماتريس ني با انفيرسيبل. فحال في هاد ليكزامبل عندي هاد ليليمون هذا كيساوي الصفر, ديريكتومون جو بو ديدوير كو لا ماتريس ني با انفيرسيبل. علاش؟ باسكو الزيرو الا ضربته في اي عدد غيبقى زيرو, دونك الديترمينون ديما غيبقى ليا هو زيرو. وإلا كانوا لي زيليمون ديال الدياغونو كاملين كيخالفوا الصفر, دونك لا ماتريس اي انفيرسيبل. Alors pour la dernière partie, il y a une application ديال calcul matriciel pour résoudre un système linéaire. Donc هنا بغيت نحل هذا le système linéaire en utilisant le calcul matriciel. Alors أول حاجة كندير شنو هي؟ هو هذا لو سيستيم هذا كنكتبو سو فورم ماتريسيال, يعني كنكتبو على شكل A فوا X إيغال B. لي كولون ديال لا ماتريس A هما لي كوفيسيون ديال لي فاريابل. دونك هنا عندي X1, لي كوفيسيون ديالها هو A11, A21, A31 حتى ل AN1, كنحطهم في لا بروميير كولون. جو باس لا دوزيام كولون ونحط لي كوفيسيون ديال X2, لا تروازيام كولون نحط لي كوفيسيون ديال X3 حتى لا انيام كولون ونحط لي كوفيسيون ديال XN. هذه لا ماتريس A. pour le vecteur X هو le vecteur des inconnus. donc les inconnus هنا عندي هما X1 X2 X3 حتى XN غنحطهم في le deuxième vecteur. و pour le vecteur B غيكون هو le vecteur ديال le second membre. le second membre هنا هو B1 B2 B3 حتى ل BN غنحطو هنايا. alors l'écriture ديال هذا السيستم او l'écriture sous forme matricielle راه سي لا ميم شوز. الا خديت هذه راه نقدر نجبد بها هذا لو سيستم.
غير en utilisant le produit de deux matrices. إلا بغيت نحسب a fois x par exemple le premier élément هو l'intersection ديال la première ligne مع la première colonne. Donc هو a11 fois x1 plus a12 fois x2 حتى plus a1n fois xn. هذا هو le premier élément اللي هو هذا كيساوي b1. مثلا le dernier élément غيكون هو an1 fois x1 plus an2 fois x2 plus an3 fois x3 حتى plus ann fois xn كيساوي bn. هذه هي la dernière équation. donc le système بحال هكا او بحال هكا c'est la même chose. alors انا كنكتبو على شكل a fois x égale b. résoudre هذا le système revient à trouver les valeurs des inconnus. يعني باش نحل هذا le système هذا خصني نلقى شحال كتساوي x1 شحال كتساوي x2 شحال كتساوي x3 حتى شحال كتساوي xn. ça veut dire quoi? ça veut dire خصني نلقى هذا le vecteur x. alors إلا بغيت نلقى هذا le vecteur x en utilisant هذه la méthode a fois x égale b كنشوف هذيك la matrice a. إلا كانت inversible donc le système admet une solution اللي هي unique. هذيك la solution شنو كتكون؟ donc إلا كانت a inversible alors a-1 existe. إلا كانت a-1 existe وأنا بغيت نلقى غير x باش نحيد عليا هاد a نضربها في a-1 لحقاش كنعرف ان a-1 فوا a راه هي ليدونتيتي. دونك نضرب هنا في a-1 ونضرب هنا في a-1 غتعطيني a-1 فوا a اللي هي ليدونتيتي فوا x اللي هي x ايغال a-1 فوا b. هنا بويسك ضربت في a-1 على اليسار حتى هنا a-1 كيخصني نضربها على اليسار باسكو لو برودوي ني با كوموتاتيف. يعني منين كتبت x كتبته هو a-1 فوا b ماشي b فوا a-1. Donc, باش نلقى le vecteur x, il suffit نحسب a-1 en utilisant le calcul matriciel اللي عندنا باش شفنا ونضربو في le vecteur b ونلقى les valeurs ديال les xi. alors هاد la méthode ديال a fois x égale b نقدر نستعملها seulement إلا كانت la matrice a inversible parce que sinon إلا ما كانتش la matrice a inversible soit le système admet une infinité de solutions soit il n'admet aucune solution. وباش نحل في هاد le cas le système نقدر نستعمل la méthode de pivot de Gauss mais هاد la méthode ما نقدرش نستعملها parce que a-1 في هاد le cas n'existe pas. un exemple عندي هاد لو سيستيم هذا بغيت نحلو en utilisant le calcul matriciel. donc اول حاجه غنكتبو sous la forme a fois x égale b. la matrice a هي لي كوفيسيون كل كولون ديالها كيكونوا هما لي كوفيسيون ديال لي انكونو. alors l'inconnu الاول هو x لي كوفيسيون ديالو هنا سي 1 0 1 حطيتو في لا بروميير كولون. y سي 0 moins 2 0 حطيتو في لا دوزيام كولون. z سي 1 3 moins 1 حطيتو في لا troisième كولون. فيكتور الثاني ديال لي زانكونو اللي عندي هنا هما x y z. الفيكتور الاخر سي لو سيكون ممبر هو 1 1 1. دونك كتبت لا لو سيستيم sous la forme a fois x égale à b. alors pour trouver x il suffit نحسب a-1 parce que العلاقه اللي عندي هي x égale a-1 fois b. عندي ديجا b خصني نحسب a-1 دونك a-1 غادي نحسبها en utilisant وحده من هذوك لي ميثود اللي شفنا يا اما لا ميثود دو ديفينيسيون يا اما لا ميثود دو غوس يا اما لا ميثود دو ديتيرمينون. الوغ انا هنا a-1 غنحسبها en utilisant لا ميثود دو غوس. الوغ هذه هي لا ماتريس a كنحط قدامها لا ماتريس ايدونتيتي. je fixe le premier pivot j'annule les éléments اللي تحت منه. هذا il est déjà nul. pour annuler هذا le 1 غندير L3 moins L1. Après, je fixe le deuxième pivot. Le deuxième pivot عندي كيساوي moins 2. Donc نردو كيساوي 1. نضرب la deuxième ligne كلها في moins 1 sur 2. J'annule les éléments اللي تحت منه. هذا il est déjà nul. Donc je passe pour fixer le troisième pivot. وحتى هو خصني نردو كيساوي 1. Donc L3 نضربها في moins 1 sur 2. غتعطيني هاد لا ماتريس. من بعد جو فيكس لو troisième pivot j'annule les éléments اللي فوق منه en utilisant le troisième pivot. donc هاد ناقص 3 على 2 باش نانوليه ندير L2 plus 3 sur 2 fois L3 وهاد الواحد باش نانوليه ندير L1 moins L3. حطيت هذه هي لا ماتريس ايدونتيتي. دونك هذه هي a-1. اون فوا لقيت a-1 باش نلقى لو فيكتور x شحال كيساوي كناخذ a-1 وكنضربها في لو فيكتور b. دونك جو في لو برودوي جو تراس لي ليني ديال لا بروميير ماتريس كولون ديال لا دوزيام ماتريس اي بور فير لي كالكول كناخذ هذه في هذه زائد هذه في هذه زائد هذه في هذه غتعطيني لو بروميير اليمون. الثاني عاود هو 3 على 4 في 1 زائد ناقص 1 على 2 في 1 زائد ناقص 3 على 4 في 1 غتعطيني هو هاد ليليمون. اي لو ديرني اليمون هو 1 sur 2 fois 1 plus 0 fois 1 plus moins 1 sur 2 fois 1 غيعطيني هذا هو لو ديرني اليمون. دونك صافي لقيت لو فيكتور x شحال كيساوي. x هو 1
y هو moins 1 sur 2, z هو 0. Donc l'ensemble des solutions, on dit une seule solution, اللي هو le triplet x, y, z, x هو 1, y هو moins 1 sur 2 et z c'est 0.